السلام عليكم، كنتمنى تكونوا كاملين على خير وبخير. نتوما كتشاهدوا هذا الفيديو، معكم مديحه من قناة شيوات مديحه مع فيديو جديد ووصفه جديدة. اليوم ان شاء الله غادي نقدم لكم تورته او حلوة la crème بطريقة سهلة، بواحد la génoise ناجحة من اول تجربه. نتمنى ان شاء الله ينال اعجابكم هذا الفيديو وتبارطاجيوه مع الاهل والاصدقاء اللي تعم الفائده، وما تنساوش كيف ديما تشتركوا في القناة وتضغطوا على الجرس باش يوصلكم كاع الجديد ديالي، وما تنساوش les likes. ندوزو المقادير مع طريقه التحضير وفرجه ممتعة. بالنسبة la génoise كنحتاج ليها هنايا 5 ديال البيضات يكونوا بحرارة المطبخ، رشيشه ديال الملحة، 5 ديال المعالق كبار ديال السكر سنيده، عندنا واحد ال vanille. صافي كنخلط مزيان هاد البيض حتى يولي القوام ديالو بحال هكا ثقيل باش تنجح معكم la génoise كيف كتشوفوا بحال هكا. عاد كنحبس من التخلاط، كنزيد هنايا 5 ديال المعالق كبار ديال الدقيق يكون مغربل مزيان مع واحد ال sachet ديال الخماره، وتبقاو توضعوا معلقه بمعلقه وانتما كتخلطوا بحال هكا، تبقاو تخلطوا، حاولوا ما تطيحوش القوام ديال البيض. عندي هنايا 3 المعالق كبار ديال الزيت مع 3 ديال المعالق كبار ديال الماء، تبقاو تضيفوا شوية بشوية وتخلطوا. صافي وضعت هنا في الصفيحه ديال الفرن بحال هكا، غادي نطيبها ما تفوتوهاش 12 دقيقة. صافي هذا هو القوام ديالها بعد ما عفوا هذا هو الشكل ديالها بعد ما طابت، كتجي بحال هكا، كيجي واحد اللون ذهبي، يعني ما تفوتوش فيها الطياب باش تنجح لكم. صافي بعد ما طابت وخليتها تبرد قسمتها بحال هكا، قسمتها لزوج ديال القطع، القطعة الاولى درتها في الاسفل كيف كتشوفوا وسقيتها بالحليب، يمكن لكم تسقيوها بالحليب ولا بال sirop. وهنايا وجدت الكريمة، يعني الكريمة عادية يعني الشونتي ولا الكريمة السائلة، ضربتها مزيان وضعت لها واحد 2 معالق كبار ديال الجبن، يعني هذا اختياري هذا الجبن، بغيتو ديروه ديروه، واش ديروه ياكم اختيار. صافي كنسرحو بحال هكا، وكنضيف هنايا المكسرات، شوية ديال الكركاع، شوية نتاع اللوز، وغادي ندير كذلك الشكلاط حتى هو ديال الدهن، يمكن لكم ديروا الكراميل، يمكن لكم ديروا اي حاجة تعمروا بها الداخل. صافي غادي نضيف القطعة الثانية حيت غادي تكون عندي قطعتها على حسب الشكل ديال الاطار، وحتى هي كذلك غادي نسقيها بالحليب، سقيوها مزيان باش تجيكم هشيشه وشاربه. صافي غادي نغطيها بحال هكا بالكريمه كاملة، وندير لها تزيين بحال هكا خفيف، وزينتها من الفوق بالكراميل وبواحد البسكوي قطعته بحال هكا. وفي الجناب كنشاط لي واحد شوية ديال la génoise وفتتو مزيان ودرت به الجناب، يعني يمكن لكم تزينوا باش ما بغيتو واللي متواجد عندكم. انا عطيتكم فكرة وانتم ديروا الحاجة اللي تسلككم واللي تكون مناسبة للتزيين ديالكم. كنتمنى ان شاء الله تنال اعجابكم هاد la tarte، كيف كتشوفوا ساهله ومهله، يعني توجدوها في اي مناسبة، يعني واخا غير بيناتكم، يعني بالعائلة، الاصدقاء، يعني في العيد ميلاد، يعني في اي مناسبة. اتمنى تنال الاعجاب ديالكم وتجربوها، وما تنساونيش كيف ديما تشتركوا في القناة وتضغطوا على الجرس باش يوصلكم كاع الجديد ديالي. ملقانا فيديو جديد، الى اللقاء.